لاباس؟ عديت نهار خايب كيف كل يوم، ما عادش عيني في شيء، لا نحب نقرا لا ناكل لا نشوف عباد، حتى التركيز في ال classe ما عادش منجم. الافكار الخايبة ما تحبش تتنحى من مخي، حتى النوم محرومة منه عندي مد. كرشي وراسي ولو ديما يوجعوا، كيف نشوف اللي يقراو معايا نحس قلبي يولي يدق بالقوي قريب باش يقف، حتى من نفسي تقطع علي. مانيش عارفه اش نعمل، اما اكيد ما عادش نحب نجي. نعرف اللي انت تحبني، اما ما نجمتش نحكيلك، ما نحسكش باش تفهمني. لاباس؟